ولدي يقرا 9، روح 10، رجع للل lycée يلقى العجلة محروقة، وقف مع التلامذه الكل، يلقى ال lycée مسكر وقف مع التلامذه الكل. وهذا الاحتجاج الكل على خاطر السقف باش يتيح عليهم. ولدي محمد امين السبوعي وهما الاخرين زاد اولادي، راهم كلهم اولادي، كلهم تلامذه، هما تشدوا ظلم، والمظلمه راهي ماهيش باهيه، راهي الصغار حطموهم لهم مستقبلهم عليها، على حاجة ما ارتكبوهاش عليها، عاملين كما هكا في صغارنا. انا نحب نعرف السلطة ويني، اذا صغيرنا مات والسقف طاح عليه وريني شكون باش يدخل من المرناقيه. علاش وليداتنا حطموهم؟ انا ولدي باك ولدي انا راه، علاش حطموه؟ علاش حطموه؟ انا ولدي لجنة هزوا له طبيب نفساني في الحبس، علاش؟ est-ce que ولدي كان طاح عليه سقف ومات باش تصير هذه الكل والحاكم باش يتحرك؟ 5 صغار محطوطين في المرناقيه، رانا مشينا لقيناهم على الاخر يسخفوا ونضاف، بالله كي يخرجوا باش نقول له اقرا ولا بطل ولا شنو نعمل؟ You.